كيف أتحدث في المطعم باللغة الفرنسية؟ Comment parler en français dans un restaurant? Vocabulaire de la table. مفردات طاولة الأكل. Les étapes du repas. مراحل الوجبة. L'entrée هي الطبق الأول اللي كيتعطى في بداية طبق الزبون. أول حاجة تياكلها الزبون هي تنقولوا ليها لونطري. داكور. إذا المرحلة الثانية أو لو بلا برينسيبال اللي هو على هذا الشكل هو الطبق الرئيسي. دونك لو بلا برينسيبال هو الطبق الرئيسي. جو ريبيت لو بلا برينسيبال. لو بلا برينسيبال الطبق الرئيسي، يعني هذا هو اللي كتكون فيه الماكله ديال بصح، هو الطبق الرئيسي. في الاول تيكون غير لونطري. تري بيان. دوزو دابا لو فروماج. لو فروماج او الجبن. كاين اللي كيبغي يزيد الجبن مع الفطور مثلا كيطلب الجبن. اذا الجبن باللغه الفرنسيه هو لو فروماج. بزربه تنقولوا لو فروماج او بيان فروماج تو سامبلومون. المرحله الاخرى او الكلمه الثانيه هي لو ديسير. لو ديسير هي التحليه. كما تنقولوا ديسير. ديسير التحليه. لو ديسير. لو ديسير ماشي لو ديزير. لو ديسير. لو ديسير حنا تنقولوا مثلا ديسير، يعني كنعطيو ديسير كتكون حلويات. إذا نعيد لي زيتاب دو روبا مراحل الوجبة. لونطري الطبق الأول. لو بلا برينسيبال الطبق الرئيسي. لو فروماج الجبن. لو ديسير التحلية. D'accord, on va les répéter rapidement. Les étapes du repas. L'entrée, le plat principal, le fromage et le dessert. L'entrée, le plat principal, le fromage et le dessert. Les types du plat. Les types du plat. أنواع الأطباق. Les types du plat. أنواع ديال الأطباق أو الأكلات اللي كيتحطوا في طاولة الأكل. أول صورة عندنا une salade. une salade. une salade. دونك عندنا هنا اسم مؤنث كلمة مؤنثة. علاش؟ لأننا عندنا une وما عندناش un، وكنضغطو على ديك salade د كنضغطو عليها. علاش كنضغطو عليها؟ لأن عندي الأو في النهاية. دونك أي كلمة فيها أو في النهاية ديالها وفي الآخر ديالها غنضغطو على الحرف اللي قبل منه. دونك سالاد قبل منها دي، أو ديالها قبل أو دي قدامها الأو غنضغط على دي. دائما اللي قبل الأو تنضغط عليها. دونك هنا في هذا المثال تاع أو سالاد مغاديش نقول لها أو سالا ولا نقول أو سالاد ونحبس، لا نقول أون سالاد. نطقها أون سالاد. أون سالاد اللي هي سلطة. سلطة. الصورة التالية أون سوب. أون سوب. أون سوب. دونك هنا عندي الأو على فاه النهاية. دونك غادي ننطق البي اللي قبل منها ننطقها مزيان نضغط عليها. دونك نقول أون سوب. ب. أون سوب. أون سوب الحساء اللي هي الحريرة. الصورة التالية أون فيوند. هنا دي خصني نضغط عليها. علاش؟ عندي الأو على فان. دونك نقول أون فيوند. أون فيوند. أون فيوند. أون فيوند لحم. الصورة التالية أن بواسون. أن بواسون. هنا إلا لاحظتو معنديش الأو في النهاية ديال الكلمة، والآن منطقتهاش مزيان منضغطش عليها، قريتها أن بواسون. أن بواسون بحال إلا قلتها سون. أن بواسون. أن بواسون. ان بواسون. منقولش ان بواسون، مبقاش نقول ن إلا عندي الأو. دونك ان بواسون سمكة. ان بواسون سمكة. دونك هنا عندي بما أن عندي ان يعني عندي مذكر ماشي مؤنث. مبقاش تكون مؤنث إلا عندي اون بلاصة ان. تري بيان.
نديرو مراجعة لهاد الكلمات. أنواع الأطباق les types du plat les types du plat les types du plat une salade une salade une salade une soupe une soupe une soupe une soupe une soupe une soupe الحساء une viande une viande une viande لحم un poisson un poisson un poisson سمكة. إلا عندي أسماك كثيرة نقول des poissons ولا les poissons وديما تكون الأس في الآخر. إلا عندي لحوم كثيرة نقول des viandes ولا les viandes وتكون الأس في الآخر. إلا عندي مجموعة ديال الحساءات غنقول دي سوب ou bien les soupes وتكون لي فيها اس وسوب تكون فيها اس. كذلك دي تكون فيها اس دي سوب وسوب تكون فيها اس. سلاد نقول دي سلاد. تتمة عندنا un plat en sauce un plat en sauce طبق بالصلصة un plat en sauce des pâtes ما ننساوش لي بات عندها واحد شابو على الأ des pâtes دي او اس ديما تشوفوا الاس عرفوا بأن كاين الجمع شي حاجة سميتها البلوريال الجمع des pâtes تنقولوا معكرونة أو مجموعة من المعكرونات. هنا دي بات دي معكرونات كثيرة هكا. من تشوفوا الأس عرفوا الجمع. إلا كانت عندكم بات وحدة تنقولوا معكرونة واحدة أو معكرونة تنقولوا ان بات ولا لا بات داكور ولا لو بات. لكن هنا تنقولوا لا بات. Donc هنا نقولوا دي بات. très bien دي بات او اس à la fin الجمع اللي هي معكرونة. la pâtisserie la pâtisserie كاين فرق ما بين لا باتيسري وما بين لا باتيسيير. ملي تنقولوا لا باتيسيير هي المخبزة لا باتيسيير هي المخبزة ولكن لا باتيسري هي الحلوى. إلا مشيتو للمخبزات مثلا في المغازة كتلقى مكتوبة الفوق مخبزة بالفرنسية باتيسيير ماشي باتيسري. ردوا البال بهذا الفرق. دونك هنا لا باتيسري هي الحلوى كنديرو ا شابو على ا داكوغ. دائما الكلمة كنبداوها ماجيسكول ال ا لا و باتيسري كتسالي ب او لأنها مؤنثة. لا باتيسري لا باتيسري الحلوى. الصورة التالية سالاد دو فروي سالاد دو فروي سلطة وسلطة فواكه سالاد دو فروي. تنقولو هنا دو فروي درنا الاس يعني ديال الفواكه ماشي فاكهة. علاش كنديرو الاس باش تردو البال الاس بأن عندها علاقة بالجمع. سالاد دو فروي. دونك هادو مجموعة ديال لي بلا اللي كيتحطو في الريستوران ou bien كيتحطو في السناك مثلا او اون بتيت ريستورون داكوغ واحد الريستوران اللي هي صغيرة. تري بيان. إذن on va répéter نعاودو الكلمات un plat en sauce un plat en sauce un plat en sauce طبق في الصلصة. des pâtes des pâtes des pâtes كيف قلنا عندنا دي او اس يعني الجمع و اس كتعني ان الجمع
إلا قلنا معكرونة واحدة اللي هي لابات. هنا عندنا دي بات مجموعة. لا باتيسري. دونك هنا لا باتيسري هي الحلوى، ولكن المخبزة شنو هي؟ هي لا باتيسيير. سالاد دو فروي. سالاد عندنا او غنضغطو على دي. سالاد دو فروي. هنا ملي كتكون الاس عمرها تنطق الا كانت هي الاخرى في الفرنسيه، ما عمرك تنطق الاس الا كانت هي الاخرى في الفرنسيه. دونك هنا نقولو سالاد دو فروي، سلطه فواكه. تري بيان. بحال دي بات ما نطقوش الاس، دي بات ما نقولوش دي باتس، وما نقولوش سالاد دو فرويتس، ما نقولوش ان بلا اون صوص. انا ما عندناش الاس ماشي مشكل. دونك لي زيكزومبل غير في دي بات و سالاد دو فروي. دي بات ما نطقوش الاس نقولو دي بات. سالاد دو فروي فيها الاس ما نطقوش الاس، ما نقولوش سالاد دو فرويتس نو. دي بات نقولو دي بات، و سالاد دو فروي نقولو ليها سالاد دو فروي. تري بيان. اون غلاس. ايس كريم. كيف قلت لكم هنا عندنا واحد الاو على فان، دونك كنضغطو على الكلمه او الحرف اللي قبله اللي هو سي. نقول س يعني نضغط عليه مزيان. اون غلاس. نقولو لا غلاس. نقولو لا غلاس اللي هو الايس كريم. داكور. دونك واضحه. اون غلاس هي راه مؤنث، نقولو اون وما تنقولوش ان، ما تنطقوهاش ان غلاس، نقولو اون غلاس. علاش مؤنث؟ لانها كنزيدو لها الاو. تري بيان. باسون à la page suivante. Dresser la table. Ça veut dire quoi dresser la table؟ شنو معنى dresser la table؟ يعني أعد المائدة، وجد طبلة. تنقولو وجد طبلة ديال الماكلة. أعد المائدة. dresser la table. les couverts بمعنى les couverts هنا هما الأواني أو مستلزمات الطبخ. les couverts جمع. عندنا 4 ديال الصور نعرفو هاد المستلزمات ديال كيتحطو في الطابلة. ملي كنوجدو واحد الطبلة ديال الماكلة تنحطو فيها معلقة، كيسان، موس، فرشيطة إلى آخره. هادو ما غنعرفوهم بالفرنسية. دونك أول وحدة اللي هي الصورة الأولى لا فورشيت. هادي فيها دو تي. كنقول لكم إلا كانت الأ كنضغطو على التي أو الحرف اللي قبله. دونك أنا عندي الحرف اللي قبله هو التي، غنضغط على التي نقول لا فورشيت. إلا ما عنديش الأ نقراها لا فورشي. بحال لو كوطو اللي حداها. لو كوطو مغاديش ننطق ديك او، ديك او كتنطق تي بوحدها، كتقرا طو. إذا ديك ا او كتقرا او، كتقرا لو كوطو. نرجعو لا فورشيت بما أنها فيها ال ا لا فهي مؤنثة. بما أنها مؤنثة ما غنديروش ليها لو، ما غنطقوهاش لو فورشيت، وإلا كتولي مذكرة. ولا فورشيت الأصل ديالها أنها مؤنثة. الدارجة المغربية تنقولو هنا فرشيطة. اللغة العربية الشوكة. تري بيان. ندوزو للصورة الثانية. لو كوتو اللي هو السكين. دونك هنا عندنا مؤنث ولا مذكر. باش نفرقو بين مؤنث ومذكر هو أن مذكر كنقولو ليه لو، كلمة كتبدا بلو، والمؤنث كتبدا بلا. دونك هنا عندنا لو كوتو مذكر. دونك هنا تنطق لو كوتو. بالدارجة المغربية تنقولو موس، وباللغة العربية السكين. الصورة الثالثة لا كويير. عندنا سي او اي 2 ال او ار ان. هنا غتنطق كويير.
كويير، ولكن نطق لا كويير، لا كويير اللي هي الدارجة المغربية كنقولو معلقة، وباللغة العربية ملعقة. بالفرنسية عندنا هنا كلمة مذكر ولا مؤنث؟ باش غتجاوبوني؟ بطبيعة الحال مؤنث. علاش؟ لأنها كتبدا بلا وكتسالي ب وأي كلمة كتسالي ب عرفها بأنها مؤنث. دونك النقطة اللي هدرت عليها سابقا هي بأن الكلمة إلا كانت كتسالي ب الحرف اللي قبل منها خصني نضغط عليه. دونك لا كويير نطق على الأر، نضغط عليها لا كويير، لا كويير، لا كويير، ملعقة. ندوزو للصورة الثانية واللي بعدها، لي فيغ. لي فيغ هنا ملاحظة اش من عندي؟ واش مفرد ولا مذكر ولا جمع؟ عندي جمع. إذن علاش عندي جمع؟ لأنني عندي هنا لي دائما كتمشي مع الجمع، و دي لي افيك او اس كتمشي مع الجمع، و دي افيك او اس كتمشي مع الجمع. ولكن لو بوحدها مفرد، ولا حتى هي مفرد، وكذلك دو مفرد، و دو بارفوا كتكون مفرد بارفوا كتكون جمع. لكن عندنا الحالة ديال لي عندنا هنا الجمع. علاش؟ لأن عندنا الاس على فان في الاخر، والفيغ عندنا فيها اس على فان في الاخر، يعني هنايا عندي الجمع. هنا باللغة العربية الكؤوس، لي فيغ، لي فيغ، لي فيغ. نعيد الذكر. دريسي لا تابل، عند المائدة. دريسي لا تابل، دريسي لا تابل. لي كوفير، لي كوفير. لا فورشيت، لا فورشيت. le couteau, le couteau, la cuillère, les verres, les verres. إذا نكملوا باقي الصور وباقي الحوايج اللي كنحطو في الطابلة. دونك كيف ما كنعدو نقوم بإعداد الطاولة أو دريسي لا طابل، كاين مسائل أخرى أو حاجات أو أشياء أخرى كنوضعوها في طاولة الأكل. مثال الصورة الأولى اللي معنا، لي طاس، لي طاس، لي طاس، الكؤوس، الكؤوس. هنا ملي تنقولو لي طاس ما تنهضروش على الكيسان ديال الدجاج، حنا تنهضرو على الكيسان اللي ديال لي طاس كيكونوا بالزليج مثلا او بالرخام مثلا، او غالبا كيتصنعوا من الزليج. دونك هنا لي طاس هنا عندنا واش مفرد ولا مذكر ولا جمع. دونك عندنا واش مفرد ولا مؤنث ولا مذكر ولا جمع. دونك عندنا هنا الجمع، هنا الجمع ماشي المفرد. وعندنا مؤنث تنقولو لا طاس، ما تنقولوش لو طاس. دونك هنا تنقولو لا طاس و بيان اون طاس، كتكون مؤنثة، الجمع ديالها لي طاس، لي طاس. زدنا لها الاس لي وزدنا الاس في طاس، ولات جمع ديال الكؤوس، لي طاس، لي طاس. دونك لي طاس تا هو من الاشياء اللي كيتوضعوا في الطاولة ديال الاكل. لي زاسيت، لي زاسيت كما هو موضح في الصورة، لي زاسيت هما الطباسل بالدارجة المغربية. هنا تنقولو الصحون. إذا بالدارجة المغربية تنقولو الطباسل، باللغة العربية الصحون، لي زاسيت. دونك هنا عندنا الجمع لي زاسيت. دائما نضغطو على ديك تي. علاش؟ لأن عندنا في الآخر ديالها نقولو لي زاسيت. علاش؟ اس كاينه هاديك اس بوحدها عندها علاقة غير بالجمع، داكور. ولكن الأصل هو أن ديك تي اللي قدامها غير هاديك الاس كنزيدوها فقط على حساب الجمع، لأن عندنا صحون ماشي صحن، داكور. دوزو الصورة الثانية، لا ناب،
لا ناب. دونك هنا عندنا او على فان، دونك نضغط على ديك بي نقول لا ناب. شنو عندي هنا مؤنث ولا مذكر؟ بطبيعة الحال عندي مؤنث لأنني عندي لا. تنقولو إن ناب، اون ناب اللي هي غطاء الطاولة. تنقولو ليها بالدارجة، شنو تنقولو ليها بالدارجة؟ عندها واحد السمية بالدارجة نسيت عليها، اللي عارف يحطها لي في كومونتير. دونك تنقولو لا ناب باللغة العربية غطاء الطاولة. عندي مؤنث، داكوغ؟ علاش؟ لأنني عندي لا وعندي او على فان. دوزو الصورة التالية، لي سيرفييت. لي سيرفييت، لي سيرفييت. لاحظوا كيما كنطق على التي، لي سيرفييت. فوق لي زاسييت، تحت لي سيرفييت. لي سيرفييت، مناشف، مناشف. تري بيان. دونك نقراوهم بربعة مرة أخرى أو مرة أخيرة. لي طاس، لي طاس، لي طاس. لي زاسييت، لي زاسييت، لي زاسييت. لا ناب، لا ناب، لا ناب. لي سيرفييت، لي سيرفييت، لي سيرفييت. دونك نتمنى أن الفيديو يكون عجبكم. ميرسي بوكو d'avoir regardé cette vidéo. ترقبوا تتمة الفيديو في الحلقة القادمة، واضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم الفيديو الجديد أو التتمة ديال هاد الفيديو. تحية للأخ حسن بوخاسي اللي طلب مني أنني ندير ليه فيديوهات على اللي كتعلق بلي ريستورو أو لي فوكابولار ديال لو ريستورو. تحية للأخ حسن بوخاسي من مراكش.